ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو حبايبي، وتابعوا الفيديو للآخر. اولا هيك بكون نعسان وميت نعس، بعدين برن المنبه وبتبلش نبع الحنان تفيقني على الشغل. بكون انا هيك عم بحلم منامات، وبعدين المنامات كلها بتتحطم مثل ما هلا انا تحطمت بالارض. وفي مثل شو اسمه على الشغل. هلا بروح غسل وشي. طبطب هيك المي، طبطبي على وشي مشان اصحى بسرعة، لاني بكون ميت نعس. وبعدين بمسح شعري بالمي مشان يترطب ويتمشط على السوا. وبمسح وشي وبروح لحتى البس. طبعا هي اكتر مشكلة بواجهها الصبح وهي اللباس، يعني بلوزتي بتكون بالغرفة والبنطلون بكون بغرفة تانية، وكل شيء في بتكون جهة تانية. بعدها بمشط شعري لاني في من النوم بكون شعري مثل صوف الغنمة. بعدين بكون شوية وقت، وهاد الوقت بشوف الرسائل اللي جايتني بالليل وانا نايم، وبتكون رسائل حلوة، وبتكون عن جد عن جد حلوة. وبعدها بتأخر على الشغل وبروح على الشغل مثل ما بعرف شو. والى اللقاء. اذا وصلت هذا الفيديو لل50 like رح نزل الروتين الصباحي الجزء الثاني. وسلام.